السلام عليكم خوتي خواتاتي، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وفي صحه جيده وتكونوا في احسن الاحوال، ومع فيديو جديد وبلوك جديد. ودابا غندير معكم واحد الفطائر كيجيو زوينين بحال الشكل ديال المحلابات وديال المخبزات، وكيجيو رائعين. وغتبعوا معايا طريقه التحضير والمقادير. راني هنا درت الخميره ودرت سنيده ودرت مليحه، وعندي الماء دافي باش كنعجنوا العجينه. عجينه عاديه وغادي نشاركها مع خوتي. وعندي هنايا واحد ضامه ديال الزهر، اللي بغى يدير الزهر يديرو، اللي بغى يدير فاني، اللي ما بغاش بلاش. غير انا عندي درتها. وغندير خماره صافيه. هذه العجينه ديالي عاديه وراه كتجي روعه وكتجي زوينه، ونتمنىكم تجربوها. وكيجيو بحال ديال المخبزات وكيجيو زوينين، والضيوف الوليدات الكوتي الفطور علاش لا كيديروا 2 دراهم ولا 2 دراهم ونص معمرين بالكريمه باتيسري. انا دابا غنعجن العجينه هي الاولى، باش غادي ندوز ندير الكريمه حتى هي باش تبرد ليا على ما تختمر ليا العجينه ديالي. وغادي نعجن العجينه عادي بحال نخليوها العجينه ديالها بحال العجين ديال المسمن، ما نجريوهاش ونخليوها شويه ما بين وبين. ونتمنىكم اخوتي الله يجعل ربي يسهل عليكم تبارطاجيو وديروا لايكات والابونيات. الله يجعل ربي يسهل عليكم، والبارطاج مع الاهل والاحباب والاصدقاء باش تعم فائده وتكبر العائله. وما تنساوناش من واحد جيم وباش تكبر العائله. والله يجعل ربي يسهل على الجميع. وانا دابا كنجمع في العجينه ديالي، من بعد ما غنعجنها غندوز باش نشارك معكم كريمه باتيسري. وخليكم اخوتي مع الفيديو، خليكم حتى النهايه، وخليكم باش تشوفوا الفيديو طريقه التحضير ديالهم. كيجيو زوينين ورائعين وما نعاودش لكم عليهم. وخليكم معايا على ما نعجن العجينه ان شاء الله، وغندوز نكمل معكم المراحل وطريقه التحضير. طيبه نخليها باش تختمر ليا وتطلق المفعول ديالها. ندوز باش ندير كريم باتيسري. دابا هنا غندوز ندير كريم باتيسري. عندي هنايا الحليب غادي نديرو، ندير واحد السيطرة الحليب، وغادي ندير السنيده، وغندير واحد 2 معالق ديال السنيده، 2 معالق ونص حسب الحلاوه. اللي كيبغي الحلاوه ما يبغيش ينقص الحلاوه. غندير الكريم باتيسري، ولا اللي بغى يدير نشا مايزينا ذره يدير بها الكريم. هنا غادي ندير كريم باتيسري خليها صافي. غندير واحد 3 معالق من الكريمه. هي ندير المعلقه الاولى، المعلقه الثانيه، وندير الثالثه. صافي درت 3 معالق كبار. غادي نطيبها باش نخليها تبرد. خلاط بهذا الشكل. صافي غنشعل على البوطه كلشي، نشعل على البوطه باش طيب. دابا الكريمه ديالي ها هي كتعقد ليا نتوما خوتي كما كتشوفوا مع التحريك المستمر. نحركها مزيان، ما كندخلش عليها من التحريك باش ما كتجيناش محرقه. هانتوما كيفاش كتجي.
هاي بدات كدير هاد الفقاعات. صافي دابا غنطفي عليها وغنخليها تبرد وندوز ان شاء الله باش ندير العجينه ديالي. صافي غنطفي عليها وغنحيدها. صافي هانتوما كيفاش كنحصلوا على هاد الشكل كريمي، ها هو هكذا. صافي غادا نخليها تبرد مزيان وغندوز نصايب العجينه ديالي. خليكم اخوتي معايا. دابا غنقسم العجينه ديالي بعد ما ارتاحت ليا، بعد ما درت الكريم باتيسي خليتها كتبرد. نجيب العجينه ديالي فريحه الزهر منعاودش ليكم، نديرها على 3 الكويرات، نقسمها على 3 الكويرات. هكا صافي غادي نكورهم بحال هكذا. الثانيه نصايب الثالثه. صافي بحال هكذا. هانتوما درت 3 الكويرات. صافي غنخليهم يرتاحوا وغنبدا نخدم الاولى. بحال هكذا. عندي هنا الدقيق اللي بغى يدير مايزينا باش يخدمهم. صافي غدير المدلك نطلق بيه، نخدمو مزيان. نتمنى التصوير يكون بيه. ها هكذا نطلقهم. منقبوش الدقيق، منخلوش العجينه تلصق علينا وصافي. نديرو غير شويه في البلايص اللي شوفوهم غير لاصقو نديرو فيهم الدقيق. صافي نطلقوه بالمدلك على هذا الشكل بحال هكذا. نطلقها مزيان باش تجي العجينه مرقه. بحال هكذا. باش العجينه متلصقش. صافي بحال هكذا. صافي عندي هنايا واحد المعلقه ديال الزبده. عندي هنا معلقه، عندي 3 المعالق ديال الزبده مقاسمه. غادي ندير الاولى في الكويره الاولى بحال هكذا، نوزعها عليها كلها. نحاول ندهن الوجه ديالها كله بالزبده. بحال شكل بوماط، ولا عنده الزبده حيوانيه زوينه كتجي حسن ولد. صافي دابا غادي ندير لها بحال هكذا. انا وزعت عليه الزبده بهذا الشكل. صافي غادي نطويها، غادي نجيبها بحال هكذا ونحاول نقاد لها الجناب باش تجي مقاده. نعاود نطويها بحال هكذا
نحاول نقاد الجناب باش يجيو بحال يجيو مقادين. صافي غنعاود نطوي ليها هاد الاخر غنديرو فوق منهم بحال هكذا بهذا الشكل ساهله بحال هكذا. هانتوما كيفاش كتجي. صافي غادي نطويها بحال شكل مسمن ونخليها ترتاح على ما نقاد الاخرين. هانتوما كيفاش كتجي. هانتوما نغطيها ونخليها ترتاح حتى نكمل الاخرين بحال هكذا. نجيب الثانيه دقيق ضروري باش ما يلصقوش لينا. صافي تاهي نطلقها بالمدلك. صافي تاهي غندير لها الزبده. هي راني رققتها وندير لها معلقه ديال الزبده. تاهي نوزع عليها كلها بهذا الشكل. كما كتشوفوا درنا كلها بحال هكذا. صافي غادي نطويها حتى هي بحال هكا بحال الاخرى بحال هكذا. صافي غنعاود نطويها ثاني كما كتشوفوا بحال هكذا. نحاول نصايبو الجناب بهذا الشكل. صافي بحال هكذا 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 باش تجينا العجينه مرقه وزوينه. صافي غنطويها حتى هي بحال هكا. صافي انا غنستمر حتى نكمل الكويره الثالثه ونتلاقى معكم ان شاء الله باش ندوزو للعماره باش نعمرو. خليكم معايا اختي. ودابا غنبداو على بركه الله. غادي نرش ثاني السطح ديال العمل ديالي وغنبدا بالاولى اللي صيبت ديالي. غنبدا بها باش غادي نطلقها. ندير لها شويه دقيق باش ما تلصقش بحال هكذا. نحاول ندقق قد نخدموها سمك واحد. دقيق من الجناب ومن بحال هكا. صافي نعاود نطلقها. هانتوما كيفاش على هذا الشكل. بحال هكذا. نحاول ندير الدقيق باش متلصقش لينا العجينه. نطلقها بحال هكذا. ضروري الدقيق حتى نتحصلوا على السمك اللي بغينا. طلقوه بالمدلاك باش ما تجيناش معجنه وخضره من الداخل. صافي بحال هكذا. نحاول ندورها باش نخدم بها هكذا. صافي
نتمنىكم اخوتي تبارطاجيو ليا مع الاهل والاحباب. الله يجعل ربي يسهل عليكم، ما تبخلوش عليهم واحد البصيمه ديالكم والبارطاج مع الاهل والاحباب والاصدقاء. صافي دابا غادي ندوز باش نعمرها. صافي دابا الكريمه ديالي ها هي كما كتشوفوا راه بردات. هانتوما كيفاش كتجي على هذا الشكل بحال هكذا. صافي دابا غنحاول نديرها في الوسط، نقسمها على 3 القطرات بحال هكا. صافي غنديرها غير الوسط بحال هكا على هذا الشكل كما كتشوفوا. بحال هكذا. عندي هنايا الشوكولات ولا اللوز ولا المكسرات، كاع داكشي الجاف اللي بغى يعمر به اختياري. انا غادي ندير هاد الشوكولات، ندير 4 ريال قسمته كما كتشوفوا. غادي نديرو فيه داكشي البسيط اقتصادي، ما عندناش درهم ديال الشوكولات كافيه. صافي دابا غندير لي كيما هكذا كما كتشوفوا. نتمنى يكون باين لكم على هذا الشكل. صافي غنجيب هاد العجينه هذه اللي عندي غنديرها هنا بحال هكذا. وغادي نقص من واحد شويه العجينه من هنا بحال هكا. هاد الشناب غادي نحيدهم وغنديرهم فوق من هذا على هذا الشكل بحال هكا. ونحاولوا نضغطوا عليهم باش يجيو لاصقين، باش ما يجوش محلولين. نتمنى يكون باين لكم بحال هكذا. نسدوه مزيان باش ما تحلش لينا. صافي نحاولوا نصيبوه مزيان من الجناب نلصقوها. ونتمنىكم تقبلوا على اختكم. الله يجعل ربي يسهل عليكم وتبارطاجيو ليا. صافي هانتوما كيفاش كتجي على هذا الشكل بحال ما هكذا. هنا عندي هاد السكينه هاد الجراره غادي نحيد بهاد الجنيبات اللي كيكونوا في الجناب. وصافي غنقطع بحال ما هكذا على هاد الشكل. هانتوما كيفاش كتجي. عندي هنايا اللاطه انا دهناها بالزبده وغنحط فيها العماره ديالي. وانتم غادا نقطع بحال هكذا ساهلين فطائر بحال ديال المحلات ديال الزنقه وكيجيو زوينين. هانتوما كيفاش كيجيو على هذا الشكل. هانتوما كيفاش كيجيو. اللي عنده ورق الزبده، انا ما عنديش ورق الزبده ودهنت اللاطه ديالي بالزبده، ما عنديش ورق الزبده احسن. صافي وهانتوما كيفاش كيجيو. خلوهم تاني حتى يعاودوا يختمروا لينا. عاد نطيبهم يختمروا غير واحد شويه ماشي بزاف كاع. هانتوما كيفاش كيجيو تبارك الله. كتجي العجينه مرقه. كيخرج لينا كيلو، كيخرج لينا تبارك الله. وحده كتشريها ب2 دراهم ونص ولا 2 دراهم.
هانتوما شحال خرجت ليا كويره. نعاود معكم حيده اخرى. دابا غنجيب الثاني. انا سرحتها واش نطول عليكم بزاف، بغيت نشارك معكم غير العماره وصافي. هذه حتى هي غنديروا لها نفس الطريقه اللي درنا الاولى، حتى هي غندير فيها الكريم باتيسري بحال ما هكذا الوسط. ما نحاولوش نخرجوا الجناب باش ما تجيناش، باش ما تخرجش لينا العجينه من الجناب صافي. وغنديروا فيها بحال ما هكا حتى هي الشوكولاط. نحاولوا حتى نديروا فيها الشوكولاط بهذا الشكل. بحال ما هكذا كما كتشوفوا صافي. غنجيبوا الجنب كما قلت لكم بحال ما هكذا، وغنردوه على الكريمه ديالنا باش ما تخرجش لينا بحال ما هكا. ونوركو مزيان صافي. غنعاود نجيب الجنب الاخر نديرو فوق منه بحال ما هكذا. نحاولوا نسدو الجناب صافي بحال ما هكذا. ساهلين اقتصاديين، ونعطيكم غير الحاجه الاقتصاديه. وشكرا لكم اخوتي، والله يجعل ربي يسهل عليكم، الله يسهل على الجميع. هانتوما تما كيفاش كيجيو، هانتوما هانتوما كتجي العجينه زوينه ومرقه. وخليكم معايا اخوتي باش ما نطولش عليكم حتى نكملهم ان شاء الله في العماره. ومن غنكملهم في العماره ندوز ان شاء الله نخليهم باش يختمروا شويه عاد نطيبهم. دابا هنا بعد ما كملتهم خواتي، هانتوما كيف كتشوفوا بعد ما كملتهم كاملين عطاتني هاد اللاطه، وعطاتني هاد اللاطه ها هي. دابا عندي هنايا واحد البيضه، غادي ناخذ غير الصفر ديال البيضه وغنحيد هذاك الابيض كما تشوفوا. هانتوما ندير واحد القطيره ديال الخل باش ما كيجيوناش زفرين. نحاول نطربهم بالفرشيط صافي. ونحاول نهلم الوجه ديالهم، نتهلم الوجه ونخليهم يختمروا شويه. عاد غادي نسخن الفران، نسخن الفران عاد ندخلها. نتهلم الوجه بحال هكذا الصفر ديال البيض ديال البيض. ديروا فيه شويه الخل ولا شويه الحامض ولا شويه ديال الحليب باش داك الزفورين ما كتجيناش في البيض، كتجيناش في الفطائر ديالنا، ولا كيجيو زوينين. صافي غنستمر بحال هكا حتى غنتهلم الوجه ديالهم كامل على هذا الشكل. تهلم وجههم كامل. كما كتشوفوا انا عندي هنايا دابا انا غنديرو هنا دابا. واللي بغى يخليهم حتى يطيبوا عادي يديروا، يخلي حتى يطيبوا عادي يدير لهم هاد كاوكاو مهرمش ولا اللوز افيلي. انا غندير لهم غير بلاصه وحده باش ملي غادي يخرج ان شاء الله غادي نزيد نزينو بالسكر كلاصي. انا غندير لهم غير القنات من هذا الشكل. هانتوما كيفاش ما غاداش نديرهم كاملين على الشكل بحال هكذا. هانتوما بحال هكا. وغنكملهم ان شاء الله في الدهن كاملين باش ما نطولش عليكم، ونخليهم يخمروا واحد شويه، غير واحد شويه،
وندخلهم للفران. ملي نبغي نخبزهم ان شاء الله ندخلهم، غندير الفران يسخن عاد نديرهم حتى يسخن ليا الفران باش ما يجونيش كامل، باش ديك الزبده تعطي المفعول ديالها. خليكم معايا. كما كتشوفوا الفطائر ديالي ها هما دخلتهم كيطيبوا بعد ما سخنت الفران. انا مدخلاهم كيطيبوا، حميت الفران عاد دخلتهم باش ديك الزبده ما كتصايبش لينا، باش كتذوب دغيا وكيجيو محمرين وزوينين. وخليكم مع الفيديو خوتي حتى يطيبوا ان شاء الله وتشوفوا الشكل النهائي ديالو. كما كتشوفوا الفطائر ديالي ها نتوما راه كيطيبوا كيتحمروا، هانتوما كيفاش كيجيو. كما كتشوفوا الفطائر ديالي ها نتوما كيفاش كيجيو تبارك الله ما شاء الله، كيجيو زوينين ومحمرين. هانتوما تحميره كيجيو، هانتوما كيفاش كيجيو. دابا عندي هنايا واحد شويه الكوفيتير ديال المشماش، غادي ندهن لهم الوجه ديالهم باش يجيو داك اللمعان، باش يجيو ملمعين بهذا الشكل. يجيو كيلمعوا، كتزيدهم لذة اكثر. صافي غادي ناخذ واحد شويه السكر كلاصي ونحاول نديرهم بحال هكا باش نزينهم. هانتوما نحاول نزينهم شويه بالسكر كلاصي كما قلت لكم بهذا الشكل. صافي هما الفطائر ديالي خوتي، هانتوما كيفاش كيجيو رخاصين واقتصاديين وساهلين. واللي بغى يدير لهم حتى شويه فيرنيسيل على تشكيل بحال هكا. انا غادي نكملهم في التزيين ان شاء الله ونرجع معاكم بحال هكا في التزيين، ونرجع معكم باش تشوفوا الشكل النهائي ديالو. خليكم معايا خوتي. دابا خوتي هادو هما الفطائر ديالي، هانتوما كيفاش كيجيو، راه كيجيو زوينين وما كنعاودش لكم على المذاق واللذة. ها الطبسيل الثاني درت جوج، عطاني جوج طباسل تبارك الله، راه كميه لا باس بها. ها الطبسيل الاول، ها الطبسيل الثاني، وزينتهم شويه بيرنيسيل والسكر كلاصي على حساب الذوق. وهذا هو الشكل النهائي ديالهم، ونتمنى يعجبوكم اخوتي. ولا عجبكم ما تنسونيش من اللايكات والتعاليق الزوينه والبارطاج مع الاهل والاحباب والاصدقاء باش تعمل فائده وتكبر العائله. وكنعطيكم غير وصفات اقتصاديه وكنشاركهم معكم، ونتمنىكم اخوتي تقبلوا عليا وتدعموني باللايكات ديالكم وتبارطاجي ولا ربي يسهل عليكم. وهذا هو الشكل النهائي ديال هانتوما كيفاش كيجيو مرقين. هانتوما كيفاش كيجيو على هذا الشكل، وكنتمنىهم يعجبوكم اخوتي. الله يجعل ربي يسهل عليكم. هانتوما كيفاش كيجيو، هانتوما كيفاش كيجيو، كيجيو محمرين. وهذا هو الاخر الفيديو ديالنا ديال النهايه. وخليكم اخوتي الاخر ديال الفيديو اخوتي، وما تنسونيش من التعاليق الزوينه. الله يجعل ربي يسهل عليكم. وهذه نهايه الفيديو، وباي باي عليكم حتى شي فيديو قادم ان شاء الله.